عليكم الاخوان ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي تلعب المقابلة ديال المنتخب الوطني المغربي ضد المنتخب الارجنتيني، نهائي كأس العالم، مع الساعة 1 ليلا في قناة في توقيت في أوروبا، و12 ليلا في منتصف الليل في التوقيت المغربي. توقيت الجزائر بلا ما نقولها، بلا ما تفرجوا معنا كاع، سمحنا لكم. صافي الاخوان، في اوروبا مع 1، وفي المغرب مع 12، وفي الجزائر بلا ما نقولها، بلا ما تفرجوا، بلا ما تجوا عندنا كاع، بلا ما نسمعوا الصوت ديالكم، بلا ما الحس ديالكم، بلا ما نسمعوا لهم. واخا نقول لكم القنوات النقالة. واخا القناة الأولى الرياضية TNT، راه كاينة في النيلسات كيشدوها في المغرب، انتم الجزائر بلا ما تشدوها، بلا ما تفرجوا فينا. القناة الثانية TV ديال بولونيا، TVP Sport. هاد القناة هادي كاينة في هوتبيرت، كاينة في هوتبيرت، كتحل على CCcam، أي CCcam كيحلها. 12:50 هي 12:50 غتبدا المغرب الأرجنتين باللغة البولونية. والقناة الثالثة حتى هي مزيانة، فيفا بلوس، فيفا بلوس حتى هي غادي تناقل المقابلة بالمجان. هادي بالمجان غادي تفرجوا فيها. كتمشيو هنايا، هل هي شوفها مزيان في ال live، ال live هي Monday الاثنين مع الساعة 1 ليلا. صافي بقات 10 السوايع وغدير free match، غتفرج gratis ب gratuit. هادي خدامة غير في المغرب وفي أوروبا، ما خداماش في الجزائر. صافي الإخوان الجزائريين بلا ما تفرجوا فينا، الله يرحم الوالدين. نساو عليكم شي حاجة سميتها المغرب، فكروا في راسكم، خليو عليكم القجع في التقار وخلي عليكم المغرب. راه المغرب راه بعيد بزاف، بعيد عليكم بزاف. يلا الإخوان الله يعاونكم، وحشموا شوية، حشموا شوية على عرض ديالهم، ياك هذيك هادشي كيقولوه هما. الله يخليها سلعة. يلا.